كل اللي كنتي حاسستيه أنا كنت حاسه مثلك على الزبط ومن أول يوم. يعني قول. يعني أنا بحبك، فهميني، أنا بحبك. ما تفكري لحالك اللي متضايقة ومقهورة، أنا كمان كنت مقهور ومتضايق. أنت مالك حاسة فيني، بس ما كنت حاسة فيني. حطي حالك مطرحي. طلعت لي أحلى وأكمل مرة بالعالم. شو بدي أقول؟ شو ساوي؟ جربت أكذب. أنت كنت مرتاحة، أنت كنت مرتاحة، بتقدري تقولي وتحكي وتطلعي. أنا ما كان قدامي إلا إني أعمل حالي مالي فهمان. هي الحقيقة. وليش ما قلت؟ كيف بتقدر تعمل بحالك هيك وفيي؟ كيف؟ شو بدي أقول؟ بدك يعني أقول هي قلت؟ رجعهم للكاميرات وقول قدام كل الخلق والبشر إني أنا بحبك؟ يعني هذا شو بيقدم وشو بيأخر؟ ليكي وين نحن؟ فتحي شوفي نحن وين. الله يخليكي، ولا دمعة. أنا موت عندي ولا أشوفك عم تبكي. الله يخليكي، خلص اهدي. هذا ظرفنا وهذا اللي صاير. معلش، بدي اياكي تهدي بس. ليك طلعي فيني، أنا ما بعرف إذا بطلع عايش من هون، ما بعرف. ما بدي تكون آخر صورة عم شوفها إنك عم تبكي، فهمي هي؟ إيه، واهدي. قلت لك إياها، أنا.